غيت ما يسمى سلامنوش نميرين صفر مركز جملة بنيس والسواح أحريش نو معاون جارة زايرة تونس السيولة السون غلا فنجاج نور الدين بدوي مع وزيويس نتمرتن تونس لطفي براهم إلا يوضى السول تمرتن نغماني السيولة نفتدوش لاجار سنت مراد زمامات تخصان إدران الجارة نغ دو معاون. التعليمات سيد رئيس الجمهورية التونسية التعليمات نوسلوين تقدودان تونس دمس زعلوكنا الحكومة بهات الصوضغ سلمناسب تحيات غلوسلوين تقدودا مس عبد العزيز بوتفليقة دمس أنغلا فمزور نشنين تسجى أشتي تلت أقون دوم سوال دوم كمال أمو يستفادي استجارب دياهيل أين دي سيد لمن سنتمورا أدميد سنتمورا العمل على تكريس وعلى ترسيخ تعليمات أخدم في سجد وطبق تعليمات ماسة سلوين تقدودا مس عبد العزيز بوتفليقة دماسة سلوين تقدودا نتمرتن تونس الباجي قايد السبسي فلزم نخدم ديما يورني وجار سل علاقات إيد المستوى تيزعلاك من يتوغد الفرصة تيورقاب دويجور إيد العلاقات نجار سنت مرا جار سن حريشن أدول زم نخدم ديما يدمنوا المصالح د التغوسي واللمان يتمرت نتزاير د تونس أو العلاقات اللي انتزعمين د ستمو لزم أقرأ الحساب د الاحتياط دول زم نسجل أولوي تمزوارت دين ضطها اللي في لمان نتمرنغ ولكن ضرورة اليقظة وضرورة الحيطة وضرورة إيلاء أولوية الأولويات للحفاظ على أمن بلدينا. غادي نعرى المدير العام لما نغناو لواء عبد الغني هامل السلوين الافريبول سوى الشام لقى فايت مراود شرن الدفاع لمن دي اديس ابيبا دوم لقان تربعت الفنيه من يدي السيول في بريد نود عملوا معاون لمن دي تمران افريقيا دو توسنا الجريمه سفوسنا الافريبول. يسجل أغلف نصات مصطفى جيتوني دم سجور الرئيس المدير العام للكوبانية نصوناتراك يقنونض نخدم غل بغداد من السيولة السوء إيدا زيويسنا العراق نغلفنا البترول جبار علي اللعيبي من يتوغى ونملقى الفرصة وبرس دي تدوش لجرسن تموراي ورني الاستثمار حريشنا الصهد وسزعم من التفيرس دي الأسواق إقرغلانن بعد ستوج يقنو ملقى نتنغمست. حريشنا للبرلمان تربعت تدريم تبرس الزعم الميزانية نسقسن 2015 ماني تسلي ونغلاف انتزمرت مختار حسبلاوي إلا نناد باللي السبات نضعف ننفذنا الميزانية هذه كل نغيدق غلقلت من المكاتب الدراسات حريش انتزمرتي نعرضي ونملقى نغلاف تدوش ليدا البرلمان الطاهر رخاوة يوكد ديس حسبلاوي باللي دي 2015 واللي تصادف واللي توصرف كاع الصندوق يتخصن الاستعجالات الصندوق نتوس السرطان. انزوت غلو سدر نطورات العوايد من يغر من جامعة السدر تفسكان يناير العوايد نطورات نتمامني السوترن سجن الموسم أي زعم من تكراسي قريلياس بوسنان. لن تحتفل ميدان تما ودريخس لخصوص تما جامعة المناسبة النار أبدا نسوق سنة مزيغ تدي غير مكبور تمرنا من اللي نضران يندهن تراث الفولكلور شنا أقدا نوتسيل دو بداني قنوتسيل دا جديد تمل ندي سادي عادي بهذا زعي موجار دوهاتي اللي قنو سوق سنة كراس تدا وحدي هذا اليوم هذا أو نغرم تملقان دي سميدن تجان شخشوخة به أدم لنسيق الخير سو نو سوقاس أماغار دي مراوت سنت نجان في بدا الحرث دت كراست في أو 12 جانفي يبدا الحرث احتفل يشمر أسدر العوايد يبهان السيسن أسو جديد المعاش يتوجند العوايد دي المناسبة النار دون بدل نهنا جار توشولي ديروا تقاليد شخشوخة الباطوط الزريقة ومن بعد يدوروا الأطفال خش العام مع العوام يا ربي هني الإسلام خشينا منطاقة وعطونا نص الرقاقة إدي سنة ندهن توجن تسشانين التراث دين دهن تدلست تخصى احتفل سودان وسقاس دا جديد إن شاء الله عام إن شاء الله سقاس نتمازيغ دا وحدي الأم تعرف تمسلمت احتفل سو النواس نينار داس اللاني بها يدوق الغلو فكر العوايد السيارات نيمزوار دودوالغ الأصالت ديت مرتنخ
هذه اللي دانيشي وسهرة نواسو ديال برنامج حوار الساعة. الأمين العام للمحافظة إعلان التمازيغ سي الهاشمي عصاد بعد غميس 8 ديال القناة الجزائرية الثالثة. دولة نسو طروان تلامدا لعزام بعد العطلة نسن إسبيتن أن تجرس نتنين تهاتاني وسزعم من النتائج نسن ديال الفصل فايتنا نرقبتهم تفريط بشار يد عبد الرزاق رمضان. ستونجيم تجديد تفر إمار نوريح ضل عطلة نتجرست وتفن إن المذن غل إغربازن نعزام يورني دوس جمو دي تطفيوان لخصوص إن المذن إلا نسجو ماسن الامتحانات من الباك المتوسطي الابتدائي والدخول المدرسي هذا ان شاء الله تعالى نسارم انرني دوس جمو ديواني امونكزن ماني نتف ستونجيم اي اعلان طاقه جديده للاجتهاد والمثابره اكثر. ونحاول في هذه الفتره ان شاء الله نحسن نبرس ديون امار انرني نحسن تطفيوان سوبوي نبرد اوحدي يوسجمو تحسين مستوانا النتائج فيما يخص الفصل تتفاون إتنرقب دي إمار أمزوار تغنت لباس بهم أمانش عجبان الحال سلخصوص دي وغرباز أبي الحسن الأشعري ماني نسارام أرني دوز جمو دي إمار أدسن ومعدل تحدي حتى يكون إن شاء الله النجاح أكيد. أمانش سرسني مسجار إجنوهيل ندعم دي وسبي أمزوار العطلة إزوان أموني دي منا ون المواد يستدرك أني إمونكزن العطلة كذلك يستفاد التلاميذ دي إمار العطلة استفدن إن المادن الأقسام إمتورا دي غربازنس دروس ندعم دي وسبي أمزوار الخصوص دي المواد يبين نغديس أمونكز دي الفصل أمزوار سعجب الحال دوبراس نورني دوس جمو دي وسون دورما دو عافر يحسن تطفيوان دي بسيون رقبتن دي المادن ديون وتاف نعزام. أحليش صناعة الولاية الغوات تعفار الكوبانيت نخدم من البلاط يوسوجد سلعة نوعية تزعيم تيلا نطلب السوق نتمرتنا. عبد الرزاق رمضان. انتهى ديك سيت كوبانين يتفنت ديوهي الاستثمار ديو حرش الجرانيت سوا زال نيتسيلن يتنتجد دولتي وسزهل دورزام دوفتشين تمشراس الاستثمار ماني او كوبانيت إدبابس عيسى كلات سوفورد يبسيون البنيان ديال المعايير توسانا ديزعيمن توغ نخدم 2000 متر كاري يواس ماني نجم نصيود إمارو 740 ألف متر كاري ماني نتف ديوهيل دوازال إلزمن باه أنا ودغل وصدر هو يعتبر يعني واحد يتوسان ديقن سي مرشاد يغرس أزال ديون تاما نخدم إلا انتهى التجديد تمر مراو ديقن نيموشان الاستثمار ماني شنين ستامان تغاوسيوين الإدارة نخدم إذن سنس المرافقة دأيلو المراحل نبدا نخدم ماني نبرس يسجى نخدم دوحدي إيد المستثمرين أما غير تيمورا لانت أقادغل أصيود نسلعات دي أيول السواق نتمرت النقص نوعية توحديت نتاه دبتا إبرس نغيفس أو نتكوبانيت دي الولاية الغواط المواد نخدمو كاع الأنواع نشين نخدم أيولو الأنواع الجرانيت الكارلاج سي 25 سنتيم غل وجنا ماني نخدم إيد أبراس سحسن النوعية تعلموا معناتها بحوايج معناتها ما عندناش اكتسبنا خبرة من عند الشركة نبي الخبرة دوسون ديمقراطس كوبانيت من ألمانيا ماني نسجى نمناو نسبة ديليتن دي النوعية نسوفغد نتبيد المادة تمزوارت الثاني استعمال الغواط دأيولو نخدمس داني لا ماتير تاع البيكوش ولا ماتير تاع المونوكوش تكوبانيت نخدم ديال الاستثمار تجديد تنجم دي امار دبزان اتفرد ايمانس اتفت شغل بنت مشراس نمكراس نتما اما نشتلا تبرس يوسع انزوت له حريش نعمر ماني 160 تدار العمومي الايجاري تصدفا دي منا والبلديات المعسكر دو خدامي اللي يجوري 100 ان تدار التجديدين الياس بوسنان تدار تجديدين توغن تلفان الخير في ميدان البلدية فروحة الهاشم ديال الولايات المعسكر صدفا تدارين سن بعدما كنا دفرت مشراستي زعلا كان حمدي وشام قران لكان غنشاش كنت كاريب الكراج التوغ شريغ التوغ تدرغت مشراس ان حمدي وشام قران يفرج غفن غربي استفدت مساكن اجتماعي استفاد خص تدار الاجتماعي انشكر دولتنا سونو عافر 160 تدرس النوع نبايليك الشري ماني توسط فنتسو تزدك من العقود نوسع مر اتخصى اهيل 2017 وتميزت بترقب زوني وجارن 3290 تدرس منه النواع ونتغوسات تكمل ديوسوكاس 2018 سوزوني وجارن 3000 تدرس منه النواع التعاد تعليمت بها توازنت ايولون تدار دي 2018 به ادعاد اعافر دزعلوك الا ناضس منقص مشراس ميدن اهيل نوسعمر 160 تدار تضينتين تلان توخدا من تدي البلدية فروحة يتوسجوم أكمل نداه نسنت ديونو سوكاس
إناد ديوان أغنون الحالة نيجنوان فوضان التلج إجنواني غربيين دوما سنتمورت دي العلون وجارن 1000 متر سيواسو تمديت ماني أديوضا التلج دي الولايات النعامة البيض الغواط سيستان تمديت نواسو الوشا ستنغ بالشابه أدياوض غلتيار اسم سيلت عند فلاء لمديت الجلفة الشاء الاثنين سوا جنيد الغب الشام ماني أدياوض التلج المراو تسمس سنتيمتر دوجار احريش نمعاون العسكر جار الجيش غنا ونتزاير دا الجيش نتمرتنا الصين تيود السوق الميناء نتزاير المفرزات نسفيناتنا الحرب نغالني للصين يسمى سوسن ماني تولاقاس القائد نودم نيل القائد المفرزات يتوجس اهيل انتدلست دودال في الشرف انتربعت الصين نسون جنبلي او نترجفت ديس شارد نسفينات المدمره قاذفه الصواريخ الفرقات قاذفه الصواريخ تسفينتنا الاسناد اتشمرن الصهد الطفنت المفارز الجيش غنا وصلنا دي برج باجي مختار عين قزام سان المهربين دات ميجورين دو فغول نفوس ماشي الطفل المفارز الجيش ونسقي دي غال اللمان دي وهران وقزنا التجار المخدرات ديال كميات القنب الهندي دي غال الدركه غنا والطفن دي بجايه تبسا سن ميدن غرس السلاح د الذخيره د التاويلات بلا اما شتوط في 30 قنطار نتبغ دي الواد سيقت ما بلا الطفن يغال الدرك دي دران تمرت مراود ساني مهاجر من بلاد فرايس من الجنسيات دي تلمسان اضرار هنزوت لسان تمرة صغار ماني رحب سلوين الامريكان دونالد ترامب القرار ان الكوريتين مساوالا جرسن بعد شحان جرسن ايسن الى ماني توزن كوريا نوجناي قلت لي ساني سماوني الجرطس نودي انت ربعت غاد نعرن دياونو مساوالا ماشي دينا دونالد ترامب باللي ولنت ادي سيول الى سلوين كوريا نوجنا كيم جونغ اون تمرتنا الامريكان ديما دي تمات شرقية نجنا 3 جور تصمودي ترني اس بعد واس ماني يبد كاع تجوريت نتمي جورا النقل الخصوص اجنوان ماني تثبت نتقع الرحلات ديال مطارات نيويورك وحدث ماني تو التصمودي غلو جار نمراو الدرجات دوقد الصفر عندول غل تمرت النغ احريش نودل تقضى اصنات نوفيت مراو دسان الرابطه المحترفه تمزور 8 نرقب تطفيوين زديون طفريتنا عبد الرزاق رمضان اسبي فايت 16 دوم زوار دي مار ندوال سوم زوار غنا ونشرت نضار نتمرت النغ يتوغ دوني انترديس ودوني ديسوي مادام در 7 ديسوي انداي اتشارني ملاقيت نقدان سوم عدل ستطفيلا شغلاش بالاقاله بالاستقاله نشار نيس الغماين باب نوشان امزوار امكراس نقسنطينا ازوان غل امرار 20 وديت من الغيخت دفر اسبي ديوم لاكنس ندربح في تربعت نصريت حسين داي ديوم زوار نتقبوشت تتشتو املاكا يقدا سمعه دال اجن غل اجن ولا السياسي نجم الداوين اسبي ديم زوار غير اثنين طروان نصريت حسين داي نجم العدل نتطفي بصح اذا من قيمه تربعت امكراس نقسنطينا ديم زوار ديوم زوار سند نتقاد جراس ديال مزيان الثوره يتنجم تربح سنيدي سوين مصطفى جاليت في المزيان القبايل يعني جين اسلغماي عز الدين اي جودي ادي جبد ايمانس داس الغماين تربعت باب نوشان فايت شارت دوكلا نتزاير هادي معادل صدفي تمللت ايد اتليتيك بارادو ديو الدربي نتم الغيخت يعني جين المولوديه نتزاير تدولغ الانشان فايد اوكس صندان انتقت في الدوكلا دفر ارباح حسني دي سوي غلاش في تربعت الدوكلا مسكره إمار إمعادة الوفاق صيفي صدفي تمللت ديوم رانو مزور نوفمبر ديال الحراش أني جين أسلغ ماي حماد الدو أدي جبدي ما نصف تربعت ندوكلان الحراش أما تربعت مولودية وهران سجان أني الزمن دوز وانسن غل بليدت دربح في تربعت ندوكلان لبليدت سيسوي غلاش أني جين أسلغ ماي مصطفى صبع أدي استقال تربعت ندوكلا لبليدت إمار تربعت ندوكلا نبل عباس ربحن سيسوين بالحسيني تربعتني مكراس بالوزداد اما دفاع تجنانت مع دال نستطفي تملالت ايد اولمبي لمديت هنزوت الحريش نيموشان بكري ديموشان التراث دون زروي من الولاية البيضاء غير من قصر الشلالة إلا نزديغ يتطهلا ودمس بكري ماني يتوا بناء القصر ديال القرن فايت سنت نخفايت سزن الميلاد يرقب أرمم إمنا وتتشالي الياس بوسنان أغر من البيض إلا نسيغر من يكبر نتوبنا القرن التسن الهجري سلمود نوبنا إلا نديون تما ست لخت تيمولافنا العرعر
شكل نوب ناس دي سمنا وندروب إلا نعمر ندي 26 دا تواشولين نغرم أما سنا وندروب اكتساحت انتشرافين نغ أنشن تجمعت غرسام زروي دا كبور دمنا ونتمجى درانت أما سنا ونغرم. وهذا القصر يتأسس من 4 دروب. أو نغرم دي سوكزن دروب تراروان مولاي يوسف الإدريسي دي أو نغرم 240 تدار دي استمجيدة تكبورت لكان في ديسس دي 6 سنين غل محكمة توابنا 1836 دفر العهد العثماني توغل معركة شلالة سقاس 1881 ماني توغ تخطيطس دي أو نغرم. شلالة سنة 1881 اللي كان التخطيط نتاعها كان هنا في القصر العتيق. تم دورة الميدان ونغرم تشلا يغلب في التكراست أما تيمطات غرسن الدور أزعلو كتهلي في التراث العوايد نتما توسن تمطوطنا ونغرم صنعة نتقشابيت يتوسن دي تمرتنا. كان الراجل عنده الفلاحة يتو غرجاز غرس تكراست أما تمطوط غرس أزطا الزربيط البرنوس دال الخيدوس دال الهدون تم دورة التوفة تمطوط نشلالة دور أزعلوك على عتيق المرأة الشلالية. أو نغرم دسات رمى مسد التراث اللي شمر زديغ اللي توصل نفس التراث المادي دي الولايات الأبيض. يسال نواسو قدان عقبة تغدسن سلامان.